بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك لا إله غيرك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر.